متابعي قناة حسن ميكانو، السلام عليكم. الجديد الاخوان، سيتروين بيرلانغو 2010، première main، ضربه 110000، la clim خدامه، صباغه كلها d'origine، ما كاينش retouche فيها. اللي كانت فرزقو واللي غتكون فرزقو غيشكرني عليها. كاين المليحه الاخوان. شوفوا البارت كيس كي داير من هنا ومن لهيه كلشي. جبتها لكم الشمس باش تضربها لكم الشمس وتشوفوا تقلبوا وتقولوا لي واش كاين شي retouche. راه يبان لكم كلشي في الشمس. شوفوا الله يبارك، الف 33. شوفوا الوقفة كي دايرة، كتشوفوا الزين، الله يبارك. يلا الاخوان، حسن ميكانو اكادير، تحياتي لكم جميعا الاخوان اللي كيتواصلوا معنا وكيشجعونا وكيجيو عندنا وكيقضوا معنا الاغراض. شكرا بزاف الاخوان. تونا الرتبات، الله يسخر السي عزيز من بوجدور، الله يسخرها الله يدخلها عليه بالخير والبركة. وشكرا بزاف الناس. كونغو حتى هي راه تعطات فيها العربون ان شاء الله. ديك الكونغو dCi 2005 راه تعطات فيها العربون حتى هي، راه شي يومين هادي غير يجي السيد غنكتبها له، الله يسخر ليه. وهذه بيرلانغو الاخوان. يلا الاخوان، كاين المليحه الاخوان، كاين نقا، la clim خدامه، صباغه d'origine، ال retouche ما كاينش الاخوان في السياره. جي وركب، اسمع اسمع، الله يبارك، اسمع اسمع، كلشي مريقل. هذه راه خاصها شي كساب يكون ناضي. 110000 الاخوان، la clim خدامه، كلشي مريقل فيها، الفيتاساج كيفاش كيدوزو. شوفوا الصالون كي داير، الله يبارك الاخوان، مازال فيها la plastique ديال d'origine الاخوان، ديال الجديد. يلا الاخوان، شي عشاق الا بغى شي بيرلانغو تكون مليحة يتهلا فيها، يدير لها التيفاكتورات ديالها، يهز ليها ديالو، يدور يهز الوليدات اللي بغى. الرادار راه كاين حتى هما اللور. عفوا الاخوان، شوفوا الاخوان الطبلة كي دايرة، الله يبارك. شوفوا عاوتاني هنا، الله يبارك الاخوان. شوفوا هنا، شوف كنوري لكم les détails الاخوان ديال السياره. شوفوا كلشي، الصباغه ما تلقاهاش. شوفوا الطبلة الاخوان. قناة حسن ميكانو اكادير، الحمد لله راه كنجيب لكم المليح والنقا. فقط شجعونا الاخوان ب les likes ديالكم. انت دابا اللي كتفرج فيا خويا، علاش لا ما دير واحد ال like ولا شي commentaire زوين تشجيعا لي فقط. ما كتشريش، ما شريتيش، ما كانش في رزقك، هادي ماشي بجهدك، عادي. ان شاء الله يوما ما غندوح شي سيارة وغتكون انت في نصيبك وكتقلب على ديك السيارة اصلا. ولكن ملي ما كتشارك معنا وكدير شي like مرة مره، راه ما يمكنش يطلع لك الفيديو. اقسم بالله الا كاينين الناس بزاف حتى كتبع السيارات كيقول لي انا ما شفتهاش. كنقول لك خويا، انت ملي كتفرج ما كاين لا like لا والو، كتفرج وكدوز، علاش؟ كيفاش غيطلع لك فيديو جديد ملي كنلوحو؟ الا بغيتي الا من الاولين اللي غيبان عندهم الفيديو، فقط حاول ما امكن، درتي تفرجتي ما تفرجتيش، دير واحد ال like، علاش؟ ما خسرتي والو، partager ولا اللي درتيها. ملي كنلوح فيديو جديد كتكون من الاولين، كيعلموك automatiquement انه راه قناة حسن ميكان ولا راه لحت فيديو. ما تعرف انت ولا انت كنتي كتقلب على داك الطوموبيل، ما تعرف ولا هذاك السيارة ولا المعلومة ولا اي حاجه. الحمد لله راه القناة ما كتحطش غير سيارات، كنحط لكم معلومات، كنحط لكم بزاف ديال الحوايج. هذا هو الاخوان، تحياتي لكم الاخوان بزاف. واللي عنده شي سياره، شي كونغو، شي بيرلانغو، شي بارتنير، شي حاجة بحال هكا بحال هاد النقا، ياتيني بها نجي عنده فين ما كان ان شاء الله. راه كاين الجديد الاخوان، راه اليوم تعطات العربون عاوتاني في واحد السيارة ان شاء الله، الا سخر فيها الله سبحانه وتعالى راه غنجيبوها ان شاء الله وغندخلوها، واحد السيارة رائعة عاوتاني اخوان المليح. مشينا عطينا فيها العربون، جيت مباشرة جيت صورت هذه. نتمنى ان شاء الله هذه تكون في نصيب شي متتبع اللي غيشكرني عليها، حيت علاش؟ فيها المليح والله الاخوان الا فيها النقا. شكرا بزاف الاخوان، تحياتي لكم فيما كنتم. كنشكركم بزاف على ال commentaire ديالكم وال partage والناس اللي كيجيو عندنا وكيديروا فينا الثقة الكامله. شكرا بزاف لكم الاخوان، تحياتي لكم، السلام عليكم.